بل عليك بتقوى الله إن كنت غافلا يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، فكيف تخاف الكفر والله رازقا قد رزق الطير والحوت في البحر، فمن ظن أن الرزق يأتي بقوة ما أكل العصفور شيئا مع كيف تهيون الدنيا وأنك لا تدري إذا جن عليك الليل. الله من متى عنده أصبح ضاحكا وأكوانه بالغيب تنتد وهو لا يدري، فمن عاش أجبى وأجبين أهكم الصحيح ما تغنيل أي سن وكم من تحيين عاش حين من الجهل.